السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هاد تي بي ديال بي او. دونك هذا تي بي جد مهم، غنخدموا فيه كيفاش غادي نكريو واحد لا كلاس وغنستغلوها من بعد في لا كلاس الثانيه. دونك غادي نكريو واحد البروجي جديد وغادي نكري اول كلاس غادي نسميوها لا كلاس بوين، وحنا بغينا يعني نشرحوا فيها اولا نديفينيو فيها البوين اللي كنعرفوا نقطه في المستوى. كما كنعرفوا ان نقطه في المستوى كيكون عندها الاحداثيات ديالها اكس يغريك، يعني حنا بالنسبه لينا هاد لا كلاس ديالنا غيكون فيها جوج ديال لي زاتريبيو اكس يغريك، نقدروا نديروهم نقدروا نديروهم دو تيب دوبل ولا فلوت، ماشي مشكل. غادي نكريو لا كلاس بشكل عادي، يعني غنديكلاريو ليها لي جيترز لي سيترز ديالها بنفس الطريقه اللي خدمنا في التي بي السابق، وكذلك غادي نخدموا لي كونستركتور ديالها. دونك دابا هو تي بي مهم اللي غادي يبين الاستخدام ديال كلاس بحال تيب ديال الاتريبيو في كلاس واحده اخرى، وهذا النوع اللي كيتسمى لاغريغاسيون ولا لا كومبوزيسيون، يعني واحد لا غولاسيون اللي كتربط جوج ديال لي كلاس. فانا قررت انني غادي ندير جميع لي يعني الامور اللي محتاجين بها والاساسيه، بحال جميع لي كونستركتور ومجموعه ديال لي ميثود باش نشوفوا كيفاش غيأثر لينا هذا الشيء في لي كلاس تاعنا. دونك كما كتشوفوا ان لا كلاس بوين كتكريا بشكل عادي لحد الساعه ما فيها حتى مشكل. نكريو لي كونستركتور اللي بغينا ولا اللي مطلوبين منا بالطريقه الاعتياديه، كو سو لو كونستركتور باغ ديفو او لا لو كونستركتور d'initialisation initialiser فيه لي دو زاتريبيو، وحتى الا درنا شي كونستركتور دو ريكوبي. كما كتشوفوا الا خلينا نفس السميه في البارامتر هي نفسها السميه ديال لاتريبيو ديالنا، راه ضروري نديرو 10 بوين. اوكي دونك ابري نديرو كونستركتور دو ريكوبي. غنخدموه بالطريقه الاعتياديه كما شرحناه سواء في الكور ولا خدمناه في التي بي في الفيديوهات السابقه. فوالا دونك حتى لهنا كلشي عادي، ما عندناش شي نوفوتي. من بعد غادي نديرو دي ميثود اللي غادي نخدموهم، مثلا لا ميثود اللي كتيستي ليا واحد جوج نقط واش منطابقين ولا لا. هنا اول مره غنخدموا بلا ميثود نسميوها ايكوالز، ومن بعد غنكتشفوا علاش سمينا هذا الاسم، زائد اننا درناها كتروتورني ان بوليان. دونك ديكلاريت واحد لا فاريابل سميتو غيز وعطيتو بوليان، درت ليه فولس باغ ديفو، وغادي ندير واحد لا كونديسيون ونفيريفي النقطتان فاش يبغوا يكونوا منطابقين، فاحنا خصهم يكون عندهم نفس الاحداثيات، يعني نفس الاكس اي نفس الايغريك. دونك الا كانت هذا الشرط يعني محقق غتروتورني لينا ترو، سينو غتروتورني فولس. وهذاك البارامتر علاش درناه اكسيتيرا هادشي راني شرحته في الفيديو ديال لا ميثود دو كومباريزون، تقدروا ترجعوا ليه باش تفهموا بالضبط علاش خدمنا على بوين كوم بارامتر. دونك غادي نمشيو من بعد نحاولوا نديروا ميثود واحده اخرى اللي هاد المره كتدير لا ترانسلاسيون الازاحه. كنعطيوها دي اكس دي ايغريك هو العدد اللي بغيت يعني ندير به الازاحه. فتو سامبلومون الازاحه هي عباره على يعني بلس في الابسيس وفي الكوردوني. دونك غنديروا الاكس غيتزاد بهذيك دي اكس، وكذلك دي هذا الايغريك غيتزاد بالدي ايغريك. ابخي غادي نديرو لا ميثود اللي غادي تفيريفي ليا واش جوج نقط هما سيميتريك بارابور لاكس دي زابسيس، يعني هذاك لاكس ديال لي زيكس. كما كتعرفوا الا رسمتوها في المستوى جوج نقاط الا بغاو يكونوا سيميتريك بارابور اكس خاص يكون عندهم نفس الاكس و ايغريك متقابلين. دونك غادي نخدموا بنفس الطريقه كما درنا على ايكوالز، غير هاد المره الكونديسيون هي اللي كتختلف. فاحنا هنا غنفيريفيو ان عندهم نفس الاكس اي الايغريك تكون يعني متقابله، نديرو داك الناقص. هذا هو الفرق بين هذيك السيميتريك و الايكوالز. فيما كتكون عندنا اون ميثود اللي كتكومباري جوج ديال لي زوبجي او اكثر، فاحنا واحد راه كنعرفوه هو 10 كنخدموا على لي زوتر. دونك اون فوا سالينا من هاد لا كلاس غادي ندوزو لا كلاس اللي ضروريه نفهموها، هي لوبجيكتيف ديال هذا الفيديو هذا، هي لا كلاس سيغمون. كما كتعرفوا سيغمون ولا قطعه كتكون من نقطتين في المستوى. اذا حتى هنايا لي زاتريبي ديالنا انا سميتهم اكستريميتي 1 اكستريميتي 2. اول غمار خصكم تردوا البال انهم لو تيب ديالهم هو بوين، يعني خدمنا بهذيك لا كلاس بوين اللي صوبنا كتيب ديال لي زاتريبي في كلاس واحده اخرى.
هذا هو الاختلاف ولا هذا هي الامر المهم في هاد تي بي. دونك غنحاولوا نكريو الكونستركتور ديالنا بشكل عادي، غنخدموا ببوان كا يعني تيب عادي، دونك ما اضطريناش ندخلوا ناخذوا الاحداثيات. دونك في لي كونستركتور انا نخلي البوان ك يعني ك تيب عادي غنخدم به. لا ميم شوز بوغ تو لي كونستركتور و لي جيترز لي سيترز. غادي نحتاج فقط من بعد انني نقرا الاحداثيات في لا ميثود افيشي، دونك هي اللي غتكون شويه مختلفه بحال لا نوسيون ديال لي ستركتور في السي. دونك هنا دابا من ورا ما غادي نكريو لي جيترز لي سيترز كما كتشوفوا دائما كنخدموا بالبوان ك اليمون اولا كتيب عادي بحال خدام بانت اولا سترينغ ديريكتومون. دونك ابري غادي نكرييو لا ميثود اللي كدير لينا لافيشاج، وحنا بغينا ان ستيل ديال لافيشاج، يعني بغينا نافيشيو الاحداثيات ديال كل اكستريميتي، كل نقطه من النقاط اللي كيكونوا هذاك السيغمون. دونك بور سولا غادي نديرو واحد لا ميثود افيشي سيغمون، غادي نافيشي واحد لو ميساج اللي كيقول لو سيغمون اي، ومن بعد غادي نبدا تنافيشي في الاحداثيات. دونك بوغ ليكستريميتي 1 غادي نفهموا بان حنايا عندنا 10 بوين اكستريميتي 1، هذه هو لو بروميير بوين ولكن حنا ندخلوا للجات اكس باش نقراو، نستخدموا جات اكس باش نقراو الاكس ديالو، نديروا ان فيرغول باش ما يبانش لينا يعني ما يجيوش ملاصقين، من بعد ناخذوا من نفس الاكستريميتي الايغريك ديالها. اذا هنا خصنا نفهموا بان اكستريميتي بما ان لو تيب ديالها بوين راها تتكون من جوج الامور اللي هما الاكس والايغريك، كنحتاجوهم كنعيطوا ليهم باستخدام لي جيترز اي لي سيترز لان هما اللي كرييناهم على حساب اشنو احتاجينا، واش لا موديفيكاسيون او لا لافيشاج بحال هنايا، فاحنا فقط غنخدموا بلي جيترز. دونك الا فهمنا هادشي مزيان فاحنا ما غاديش يكون عندنا مشكل في لا سويت. غادي نكري واحد لا ميثود اللي كتفيريفي ليا واش واحد دو سيغمون سون سيميتريك بارابور الاكس، وهنا نحاول نستغل هذيك لا ميثود ديال اللي كتقارن لي دو بوين. دونك الطريقه كتبقى نفسها، كديكلاريها بوليان، كتعطي غيز ايغالا فولس، وكدير واحد لو تيست. لو تيست هي كتشوف ليكستريميتي الاولى واش سيميتريك مع ليكستريميتي الثانيه، حيت انا عندي لا ميثود سيميتريك عندي ديجا. دونك غنشوفوا الاكس ديال الاكستريميتي البوين الاول واش سيميتريك مع البوين الاول ديال اس 1، 10 مع الاس 1 هادو هما جوج القطع، ونفس الهضره بالنسبه للاكستريميتي 2 مع الاكستريميتي 2 ما بين 10 والاس 1. دونك هنا راه نورمالمون ممكن انني نزيد ان الاكستريميتي 1 نفيريفيها مع الاكستريميتي 2 والاكستريميتي 2 ديال 10 نعاود نفيريفيها مع الاكستريميتي 1 ديال الاس. هذه غادي نديرها من بعد في لا ميثود، انا نسيتها في از سيميتريك، ولكن غادي يعني نعاود نردها في لا ميثود الجايه، وهي نفس لا لوجيك نورمالمون. دونك غنمشيو نديكلاريو لا ميثود ايكوالز اللي هي نفس الطريقه باش تنشوفوا بان دو سيغمون منطابقين، راه خاص لي زيكستريميتي يعني يكونوا منطابقين، كو سوا الاكستريميتي 1 تاع 10 تكون منطابقه مع الاكستريميتي 1 ديال الاس 1 او الاس، والاكستريميتي 2 مع الاكستريميتي 2 اولا وحده فيهم، وحده منطابقه مع وحده والاخرى منطابقه مع وحده. فهما هنا كاين يا اما تنطابق الان مع الان اولا الان مع 2، وهي اللي درت هنا على الاور في الاكستريميتي يعني في لا كونديسيون. تقدروا توقفوا الفيديو باش تفهموا مزيان هاد لا كونديسيون. دونك غندوزو لو بروغرام برينسيبال، غادي نحاولوا نكرييو دي بوين.
دونك غنكري لو بوين ا اللي غنستخدم فيه ان كونستركتور كما كتشوفوا كيعطيوني ثلاثه الاختيارات اللي هما لي كونستركتور اللي عندي اللي كرييت. انا غنستخدم فيه الكونستركتور دينيسياليزاسيون. دونك غنقول ليه الكونسول بوين ريد لاين باش يعطيني الاكس وغنبارزيه يعني غنحولو لانت. لا ميم شوز بالنسبه للايغريك. وهكذا في هذا السطر حنا قدرنا نكريو واحد لو بوين سميناه ا وعمرنا الاحداثيات ديالو. ابري غنكري البوين بي. غنحاول نعطيكم طريقه اخرى نقدروا نخدموا بنفس الطريقه. دونك ملي استخدمت الكونستركتور باغ ديفو راه حنا ضروري غنخدموا بالسترز باش نعمروا المعطيات، والا راه بي غيبقى عندنا خاوي ما فيهش الاحداثيات ديالو. كما كتشوفوا بي دابا غادي يتقاد من وراء ثلاثه سطور ديال الخدمه. هذا هو يعني الفرق ما بين الكونستركتور دينيسياليزاسيون اللي كتقدر تخدمه في سطر واحد وما بين الكونستركتور يعني باغ ديفو اللي هو سهل في الكتابه ولكن ناقص في الخدمه، فكيخليك تضطر تمشي تخدم بلي سيترز اولا بلي بروبريتي على حساب شنو عندك نتايا في لا كلاس. دونك من ورا ما كريينا هاد لي دو بوين غادي نحاولوا نكريو واحد لو سيغمون اللي الطرفين ديالو هما هاد لي دو بوين. دونك انا هنا سميتو ا بي، تقدروا تسميوه اي حاجه. من بعد عطيتو يعني استخدمت الكونستركتور دينيسياليزاسيون ديالو، عطيتو لي زيكستريميتي ا و بي. غندير افيشي باش نفيريفي وغادي ندير كونسول بوين ريد كي باش يعطيني البوز يعني ما تمشيش ليا الكونسول. دونك هنا كما كتشوفوا في التيست راه يعني سيغمون تقاد مزيان حيت راه افيشا ليا انه il existe. دونك انا عطيتكم هنا دو زيكزامبل pour voir. Voilà, très bien, donc ça marche bien. دابا ندوزو نجربوا لي ميثود اللي صوبنا. غادي نفيريفيو واش الأ تساوي اولا منطبقه مع البي. كما كتشوفوا الا كانت عندي لا ميثود بحال ايكوالز كتروتورني بوليا فكنكتبوها بهذاك الطريقه اللي كما درت في الاف، اولا كاين طريقه اخرى غنشوفوها من بعد في لا فان دو فيديو. دونك كنقول واش الايكوالز روتورنات ترو غادي نافيشي لي دو بوين سون ايدونتيك، ايلز غادي نافيشي راهم نو سون با ايدونتيك. وكما كتشوفوا الايكوالز راه كيعيط ليها ان بوين وكيكون في البارامتر ديالها بوين اخر. ماشي مشكل شكون عيط ليها، المهم لي الطرفين يعني داك لوبجي اللي عيط ليها ولوبجي اللي كاين في البارامتر يكونوا مختلفين ا بي ولا بي ا. المهم ما يكونش نفس ليليمون والا راه غتعطيك راه منطابقين. الا درتي ا راه غتخرج منطابقين. ابخي غادي نافيشي الاحداثيات ديال ا اللي كاينين ومن بعد غنابليكي لا ميثود ديال ترانسلاسيون باش دير الازاحه. غنعطيها هنايا ديريكتومون دي فالور ونعاود نافيشي الاحداثيات ديالها من وراء ما ابليكيت هاد لا ميثود. يعني ابخي لا ترانسلاسيون نشوفوا فعلا واش تبدلات ولا لا. دونك هنا غادي نتيستيو. كما كتشوفوا راه كيعطيني الاكستريميتي وكيقول لي ان نو سون با ايدونتيك لي دو بوين وكيعطيني الاحداثيات من وراء الازاحه. دونك حتى لهنا حنا جربنا مجموعه ديال لي ميثود اللي خدمنا عليهم. دابا غادي نحاولوا نكريو ان اوتر سيغمون باش نخدم يعني نجربوا لي ميثود اللي صوبت في لا كلاس سيغمون. الا بغيت نصوب سي دي اللي هو واحد لو سيغمون اللي عباره على الريزولطا ديال ترانسلاسيون ديال ا اي بي، فهنا خصنا درت انا ترانسلاسيون ديال بي وديال ا. اذا اصلا السيغمون ا بي راه حتى هو وقعت له الازاحه. ففاش غنصوبوا هاد السي دي غادي نلقاوهم بحال بحال. دونك غادي نفيريفيو واش سيميتريك بارابور الاكس. دونك نورمالمون غيخرج ليا لا، لانهم يعني هاي الطريقه الثانيه بعدا اننا عوض ما نحطوا هذيك اسيميتريك في الاف درت واحد الفاريابل بوليا ار وريكوبيريت داكشي اللي عطاتني اسيميتريك. دائما سيغمون كتعيط وسيغمون كتحط في البارامتر بحال لي زوبجي اللي درنا قبيله في بوين. ومن بعد كنفيريفيو داك الار واش ترو ولا فولس. الا ترو راهم لي سيغمون سون اسيميتريك، الا لا راه لي سيغمون نو سون با
سيميتريك. دونك نورمالمون حنا الاب بي فوالا الاب بي مع السي دي راهم ايدونتيك، حيت الاب بي وقعت له الازاحه وصوبنا السي دي اللي هو هذاك الاب بي، فكيخرج ليا ديما انهم نو سون با سيميتريك. كما كتشوفوا انا افيشيت الاحداثيات ديالهم باش تاكدوا بانهم عندهم نفس الاحداثيات، يعني هما مطابقين. وباش ناكدوا هذا الشيء غادي نستخدموا الايكوالز اللي كاينه اللي صوبناها في لا كلاس سيغمون، غنشوفوا انها غتعطينا ايدونتيك. دونك نقدروا نديروا اف سي دي بوين ايكوالز اب ايغال ترو، ولا نقدروا بلاش راهي كتفهم هذيك ايغالا ترو ديريكتومون كما كتبت. فوالا كما كتشوفوا راه كيعطوني انهم ايدونتيك. دابا نقدروا نفكروا نصاوبوا دو سيغمون يكونوا ديفيرون باش نتاكدوا من هذاك الاسيمتريك. دونك هي هنا غادي نمشي نكري واحد لو بوين سي اللي غادي يكون غادي نعطيه الاحداثيات ديال السيمتريك ديال ا، يعني غنعطيه في الاكس داكشي اللي عند ا، وفي الايغريك غادي نعطيه ناقص داكشي اللي كاين في الايغريك ديال ا باش يكون سيمتريك ديالها. نفس الطريقه بالنسبه للدي يكون سيمتريك ديال بي، حيت حنا بغينا نجربوا دابا يعطيني هذيك سيمتريك. حنا راه جربنا انه نو سون با سيمتريك. دونك فوالا غادي نعاودو نصاوبو في سي دي بانطلاقا من هاد لي دو بوين سي دي، ودابا نورمالمون لا تيستينا كما كتشوفوا غادي يعطيني انهم سون سيمتريك. فوالا دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا، ولا جاكم الفيديو يعني سرعتو فتقدروا تستخدموا هذوك لي زوبسيون اللي كاينين في يوتيوب باش تقللوا السرعه كل واحد على حسب الخدمه ديالو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، الى اللقاء.